السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم في دروس التعليمية المدنية عن بعد. درسنا اليوم بنتكلم على long short sound، الأصوات القصيرة والطويلة A E O. نبدأ نشوف أول جزء long and short A sound. حرف ال A في اللغة الإنجليزية ليه صوتين A أو A. نشوف مع بعض تاب تيب. هنا حرف ال E غير الكلمة خالص، تاب تيب. مان مين مين. بلان بلين بلين يعني خطة طائرة. بات بيت اي بات باي. فان فين يعني مروحة الهواء. هات هيت يعني يكره. بين صوتين اي. مات ميت يعني سجادة. ميت يعني زميل الدراسة أو الفصل. رات ريت يعني نسبة. رات يعني فقر. هنا كويز نختبر نفسنا نشوف بقى. فات فيت. نيجي بعد كده الجزء الثاني long and short E sound. حرف ال E سهل خالص، هو ليه صوتين. الصوت الأول خفيف E، القوي E. ست سيد. نت نيت. يبقى أنا في شورت خفيف. أما القوي أما يبقى حرفين مع بعض E أو EA بقول E. فد فيد بي. هنا نشوف الحرفين دولت long E. امتى اقول تطول شويه في حرف الاي؟ اما يبقى الحرفين دولت مع بعض اي او اي. نختبر نفسنا كويز. تيل. طيب نيجي للصوت اللي بعد كده long and short O sound. حرف الاو امتى انطقه خفيف وامتى انطقه قوه شويه. هنا اول حاجه الشورت او. امتى اقول او؟ طبعا ما بقولش عليه او. هنشوف دلوقتي انطقها ازاي. ساك ما بقولش سوك. ساك وخفيفه خالص. ساك. جت مش جوت. جت. كال ما بقولش كولد. كال ما بقولش مام يعني هات ما بقولش هوت. هات يعني حار. هات. نيجي بقى نشوف امتى انطقها طويله شويه. هنا لو جت في الاخر في هوم يعني بيت او منزل. روز صار. يبقى حرف الاي عمل الشغل شويه. نختبر نفسنا كويس كده ونشوف مع بعض. راب تون يعني اللي هو الطن، وتون اللي هو نغمه. كده نهايه الدرس. نستودعكم الله والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.